وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق الموت سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فاسع البصر كالذين هل ترى كيف أصحاب الفيل هل ترى من الفتور ثم فرق وسلك الذين ينقلب إليه وسلك التي فهو حسير ولك شيئا سماء أنت من الصبيح والنار وشرب السعيد الذي خلق الموت والحياة